أبطال سنة تانية إعدادي عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وبألف صحة وسلامة يا رب. النهارده هنكمل بقية الدول المستقلة وما فاضلش عندي غير الأيوبية والمملوكية، يلا بينا يا بطل. قال لي آخر حاجة إن إحنا خدنا الدولة الفاطمية، والدولة الفاطمية دي أكيد هتسقط برضه بسبب طبعا خلافات بين الوزراء وشوية ضعف وفوضى حصل. وقلت لك قبل كده إن أي دولة أو أي خلافة بتضعف أي حد بيستغل الموضوع من بره. يبقى هنا الخلافة الفاطمية لما تنتهي هيجي مين بعدها؟ الأيوبية والمملوكية. حلو قوي. طيب ده كله بسبب ايه؟ قال لي بسبب انهم اتعرضوا لضعف، فجت من بره العالم الاسلامي اتعرضوا لشويه اخطار خارجيه. تعالى ما نعرف ايه الحكايه كده. قال لي ان هنا الدوله الفاطميه لما ضعفت كان في وزيرين بيتخانقوا مع بعض. مين الوزيرين دول بيتخانقوا على ان مين اللي هيمسك الوزاره؟ واحد اسمه شاور والتاني اسمه درغام. تاني واحد اسمه شاور والتاني اسمه درغام. هي القصه هنا مش محكيه بالكامل يعني، بس اعرف الاحداث كده، مش هدخلك في تفاصيل كتير. فانا عندي الاثنين دول لما اتخانقوا وكل واحد قال لك انا عايز اخد الوزاره، فانا هستعين بقوه خارجيه خالص من بره. والقوه الخارجيه اللي هم هيستعيدوا من بره بيها دي هي اللي هتاثر على البلد وهي اللي هتضعف البلد في الوقت ده. ليه بقى؟ قال ان شاور راح استعان بواحد اسمه نور الدين محمود، واللي ده قرايبه صلاح الدين الايوبي. والتاني درغام هيستعين بناس اسمهم الصليبيين، وهنحكي قصتهم دلوقتي. المهم اللي انا عايزاك تعرفه ان صلاح الدين ده جه تبع مين؟ تبع الجيش اللي هيبعته مين؟ نور الدين محمود. يبقى تاني واحده واحده كده. الخلافه الفاطميه ضعفت، كان فيها وزيرين عمالين يتخانقوا، شاور ودرغام راحوا مستعينين بناس خارجيه من بره، ودول اللي اضعفوا الدوله. اللي هو شاور استعان بنور الدين محمود، ودرغام استعان بالصليبيين. ومن هنا بدأت تضعف الدولة، وعشان كده اتدخلت الدولة الأيوبية واتدخل الصليبيين. ويلا بينا نشوف القصة ايه. قال لي لو انا جيت اتكلم هنا عن الدولة الأيوبية هأسسها مين؟ احنا خدنا ان كل واحد بيأسس دولة، بعرف اسم المؤسس، بعرف اسم العاصمة بتاعته. فقال لي هنا الدولة الأيوبية هي صلاح الدين الأيوبي. اسمه أصلا صلاح الدين يوسف بن نجم الدين أيوب، فاحنا بنختصرها وبنقول صلاح الدين الأيوبي. اعرف ان صلاح الدين الايوبي مش من اصل يوناني ولا عربي، هو من اصل كردي. تمام؟ لو جات لي اكمل. طيب بيقول لك هنا هو جه مصر ازاي؟ قال لي جه مصر مع عمه اسمه اسد الدين شيريكو. عمه ده اللي كان جاي مع الجيش اللي هو تبع نور الدين محمود اللي ارسله. عشان كده قلت لك كان في واحد زمان اسمه شاور استعان بنور الدين محمود، فنور الدين محمود هيبعت جيش بقياده اسد الدين شيريكو وابن اخوه اللي هو صلاح الدين الايوبي. عشان كده بقول لك ان هو جه مع عمه. يبقى اسد الدين شيريكو ده يبقى مين؟ عم صلاح الدين الايوبي. قال لي جه على راس الجيش اللي جابه نور الدين محمود، اللي نور الدين محمود ده كان امير الشام ايه وارسله الى مصر. طيب لما جه جاب الجيش ده جابه ليه؟ قال لي عشان يفض النزاع والخناق بين الوزيرين المصريين اللي هم مين ومين؟ شاور ودرغام. عشان كده فهمت لك القصه في الاول. يبقى لما اجي اقول لك هنا جه لمصر اسد الدين شيريكو ليه؟ هقول له لحسم او لوقف النزاع بين وزيرين مصريين اللي هم مين؟ شاور ودرغام. طب نجح ولا ما نجحش؟ قال لي نجح صلاح الدين الايوبي او اسد الدين شيريكو بعد كده في ان هو ينهي الخلافه الفاطميه ويعلن قيام الدوله الايوبيه. وهنا اجي احط سؤال اكمل. نجح صلاح الدين الايوبي في انهاء الخلافه نقط وقيام الدوله نقط. اقول له قيام انهاء الخلافه الفاطميه وقامت الدوله الايوبيه. ومن هنا ما دام صلاح الدين الايوبي عمل دوله يبقى هيعمل اعمال. اول حاجه هياخد العاصمه وهي القاهره. تاني حاجة هيرجع مصر ولاية للخلافة العباسية بعد ما كانت فاطمية، يعني هترجع تاني تسمع كلام الخليفة العباسي. وقال لك ان هو هيعمل له قلعة مشهورة اسمها قلعة الجبل في القاهرة. والقلعة دي عشان تكون مقر للحكم وتدريب الجيش بتاعه، هيحكم منها ويدرب منها الجيش، يبقى الحكم وتدريب الجيش. اخر حاجة هينشر الامن والامان في مصر ويبدأ يوسع حدود الدولة سواء في الداخل او في الخارج عشان كل الدولة الاسلامية تبقى تحت قيادته. يبقى تاني واحده واحده. صلاح الدين الايوبي لما جه عمل دوله ايوبيه. لما جه مع مين؟ اسد الدين شيريكوه عمه. كانوا جايين ليه؟ عشان يفضوا نزاع وخناق بين وزيرين اللي هم شاور ودرغام. قال لي ان هو لما جه انهى الخلافه الفاطميه، اعلن دوله ايوبيه. اول ما جه عمل كام حاجه؟ 5. خد القاهره عاصمه، رجعها خلافه عباسيه. خد القاهره عاصمه، رجعها خلافه عباسيه. بنى قلعه الجبل في العاصمه اللي هي القاهره. والقلعه عشان تكون ايه؟ مقر للحكم وتدريب الجيش. نشر الامن والامان، وسع دولته كمان. نشر الامن والامان
وسع دولته كمان. وبكده يبقى صلاح الدين الايوبي عرفنا هو عمل ايه. طيب تعالى ندخل كده في حته بعدها، بيقول لي ان هو بدأ يوسع حدود الدوله. طب ما تديني دليل. هي الدوله الايوبيه وسعت؟ ايوه. وسعت ازاي؟ خلي بالك الطولونيه لازم احفظ اتجاهاتها، انما هنا هقول اسامي بس. فالدوله الايوبيه هنا شملت مين؟ مصر الشام والحجاز، يمن عراق وبرقه. مصر الشام والحجاز، يمن عراق وبرقه. احفظهم كويس جدا. مصر الشام والحجاز، يمن عراق وبرقه. تمام؟ فدي شملت مين؟ حدود الدوله الايوبيه. فلو جه قال لي دليل اتسعت هقول له الحدود بتاعتها. طيب نيجي بعد كده، احنا بناخد مقتطفات من كل حته. دور صلاح الدين الايوبي كده احنا اتعرفنا عليه. طب تعالى ما تعرفني مين الصليبيين دول. قال لك الصليبيين دول جايين من غرب اوروبا. جايين فين؟ للشرق الاسلامي، يعني جايين على مصر. عملوا كذا حمله علشان يدخلوا مصر ويحتلوها وياخدوا كل خير. والحملات دي بيقول لي قعدت حوالي 200 سنه. حلوه قوي. قال لي ان الحملات اللي جم بيها اتعرفت بالحملات الصليبيه. قال لي علشان كانوا واخدين الصليب شعارا لهم. والصليبيين هنا مش المقصود بيهم اللي هم المسيحيين، لا دول ناس تاني جايين من غرب اوروبا، جايين يهاجموا العالم الاسلامي. طيب الصليبيين دول لما جم عرفت ان هم اتسموا بحملات صليبيه ليه؟ قال لي عشان كانوا السيوف اللي ماسكينها ولبسهم وكل حاجه راسمين عليهم الصلبان، فكانوا واخدينه شعارا لهم. طيب اجي اقول لك هنا بما تفسر ليه الحملات الصليبيه جايه مصر؟ هي جايه تعمل ايه؟ قال لي جايه باربع اسباب. يا سبب ديني، يا اقتصادي، يا سياسي، يا اجتماعي. وهنا في حاجه هتلخبط. لما يجي يقول لك بما تفسر اسباب مجيء الصليبيين وسكت، يبقى هكتب الاربعه. طب اسباب مجيء الصليبيين من حيث الاسباب الدينيه، الاسباب الاقتصاديه لمجيء الصليبيين، الاسباب السياسيه لمجيء الصليبيين، الاسباب الاجتماعيه لمجيء الصليبيين. يبقى هحفظ كل واحده لوحدها. الدينيه حاجه تخص الدين، ودايما هبدا بكلمه رغبه بابوات اوروبا. ايه بابوات اوروبا ده؟ يعني بابا الكبير بتاعهم اللي هو بسميه بابا الفاتيكان كده. البابا الكبير بتاعهم اللي هو بابا اوروبا ايه عايزين يستولوا على الاراضي المقدسه. فالباباوات اللي هم الكبار بتاعهم دول عايزين يستولوا على الاراضي، فاحنا هنجيب الصليبيين يساعدونا. حلو كده. يعني الصليبيين دول داخلين بحجه ايه؟ احنا مش جايين ناذيكم، احنا جايين نساعد الباباوات بتوع اوروبا، هم اللي طالبيننا والله، احنا مش قصدنا حاجه، احنا جايين للخير. فهنا رغبه باباوات اوروبا، هبدا في كل عباره برغبه. رغبه باباوات اوروبا عايزين يعملوا ايه؟ يستولوا على الاراضي المقدسه. طب في الاقتصاديه حاجه فيها فلوس، يستولوا على خيرات الشرق اللي هي بتاعت مصر. طب سياسيه، قال لك ان هم جايين عشان ياخدوا امارات مستقله ليهم في الشرق، يعملوا ليهم امارات. اجتماعيه، جايين قال لك عشان في اوروبا طبقه دنيا كده وقليله، عايزين نخلصهم يا جماعه من الازمه الاجتماعيه والاقتصاديه بتاعتهم بقى. مش معقول كده، مش معقول ان في سكان تبقى في اوروبا بتعاني من الفقر، ما يصحش. يبقى انا عندي هنا كله نظام استهبال. الصليبيين داخلين هنا مش قايلين الحقيقه، احنا جايين بنستهبل وبنقول احنا جايين عشان نساعد، نجيب حق سكان اوروبا ونجيب حق الباباوات، لحسن انتوا واكلين حقوقهم. ده هم بيقولوا كده، المسلمين واكلين حقوقهم، فاحنا جايين نساعدهم مش جايين ناخد حاجه. ولكن الكلام ده كله طبعا غلط. الكلام هنا او الحقيقه هنا انهم جايين دينيا، سبب ديني عشان يستولوا على ايه؟ يستولوا على هم الاراضي المقدسه. جايين اقتصاديا عشان ياخدوا ايه؟ عشان ياخدوا خيرات الشرق كله. جايين سياسيا عشان يعملوا ليهم امارات، اماكن ليهم في الدوله. عايزين اجتماعيا قال لك عشان ما يبقاش في حد فقير في سكان اوروبا، يبقى كلهم ما فيش حد فيهم بيعاني من ازمه ولا اجتماعيه ولا اقتصاديه ولا في طبقه دنيا اصلا، يبقى كلهم بسوى واحد. طب نيجي كده نشوف اول جزئيه هنا. لو جه قال لي نجح صلاح الدين في انهاء الخلافه ايه واعلان الدوله الايوبيه، هقول له انهاء الخلافه الفاطميه. طب اتخذ صلاح الدين مدينة مين عاصمة ليه؟ قلت أول ما دخل اتخذ العاصمة بتاعتي اللي هي القاهرة. طب ليه اتسمت الحملات الصليبية بهذا الاسم؟ قلت عشان اتخذوا من الصليب شعارا لهم. يبقى خلي بالك من السؤال ده كويس جدا علشان مهم. أسباب دخول الصليبيين كان لأربع أسباب. طب خلي بالك معايا هنا سنة تانية لو جه ألخبطك وقال لك حصول الصليبيين على خيرات الشرق سبب اقتصادي ولا ديني؟ حاجة فيها فلوس، اقتصادي. طب استيلائهم على اماكن مقدسه دينيه، اعمل لك اماره سياسيه، احمي واخلص من الازمات الاجتماعيه والاقتصاديه، دي حاجه تبع المجتمع يبقى اجتماعي. احفظها كده. تمام. طب نيجي لاول حمله من الصليبيين.
الصليبيين ما عملوش حملة واحدة، هم عملوا كذا حملة عشان ياخدوا مصر. طب تعالَ نشوف أول حملة. أول حملة عندي قال لي بدأت إن هم يهاجموا المسلمين ويواجهوهم علشان خاطر في الوقت ده كانت الخلافة العباسية ضعيفة، وبرضه الخلافة الفاطمية كانت ضعيفة. فأنا قُلت لك قبل كده إن أي حتة بتضعف إحنا بنستغل الموضوع. فقال لك هنا الحملة الصليبية الأولى بدأت إمتى؟ قال لك إن بدأت مواجهة المسلمين للحملات الصليبية من أول لحظة لهجومها على بلاد الشام. اول ما الصليبيين هجموا على بلاد الشام المسلمين بس اقف فين عندك. فنجحت الحمله الصليبيه الاولى في انها تحقق هدفها. ليه؟ قال لي عشان في الوقت ده كان في ضعف. ضعف منين؟ ضعف الخلافه العباسيه، ضعف خلافه امويه. تاني، ضعف خلافه عباسيه، ضعف خلافه فاطميه، معلش سوري. يبقى تاني، ضعف خلافه عباسيه وضعف خلافه فاطميه، وما كانوش قادرين يسيطروا على الولايات اللي هي تابعه ليهم. فالدنيا ما دام ضعفت حد قوي يجي من بره يدخل. فالصليبيين هنا جم عشان بسبب ايه؟ ضعف حاجتين، خلافه عباسيه وخلافه فاطميه. يبقى خلي بالك لما اجي اقول لك هنا ما العلاقه بين ضعف الخلافه العباسيه وضعف الخلافه الفاطميه والصليبيين، هقول له ايه؟ بسبب ضعف الخلافه الفاطميه وضعف الخلافه العباسيه نجح الصليبيين في المواجهه الاولى. وهنا نجحت الصليبيين في انها تعمل اول 3 امارات ومملكه كبيره. يعني نجحوا في تحقيق اهدافهم السياسيه اللي هم كانوا جايين عشانها، ان هم يعملوا امارات. طب عملوا كام اماره؟ 3. عملوا كام مملكه؟ 1. مين الامارات؟ قال لي الرها، انطاكيا، طرابلس، مملكة بيت المقدس. تاني، الرها، انطاكيا، طرابلس، مملكة بيت المقدس. طب ثواني بقى، الإمارة اللي عملوها دي الرها هتبقى فين؟ في شمال العراق. وانطاكيا وطرابلس وبيت المقدس الثلاثة في الشام، بس انطاكيا وطرابلس في الشام انما بيت المقدس في الجنوب بتاع الشام. تاني، يبقى ما تتلخبطش وتقول لي ان الرها في الشام، لا، ولا الانطاكيا في العراق، لا. انطاكيا الكاف ما بتجيش مع القاف، انطاكيا مش في العراق. الرها في العراق، انطاكيا، طرابلس، بيت المقدس هلاقيهم في الشام. عملوا ايه؟ اقول لك النتيجه على نجاح الصليبيين في الحمله على مصر. اقول له نجحوا، النتيجه اقول له عملوا 3 امارات ومملكه اللي هم مين؟ اقول له عملوا الرها، انطاكيا، طرابلس، مملكه بيت المقدس اللي هي في جنوب الشام. حلو قوي. طب نيجي ناخد شويه مقتطف عن الدوله الايوبيه. هل الايوبيين وصلاح الدين الايوبي هيسكت؟ هيسكت؟ ده بيت المقدس يا جماعه اتاخد. ده بيت المقدس ده اللي فيه اهم الاثار الدينيه، في المسجد الاقصى. ومسجد الاقصى ده معروف ان هو اولى القبلتين وثالث الحرمين. اولى القبلتين يعني كان اول ما المسلمين بيصلوا زمان كان دي اول قبله ليهم بيتجهوا المسجد الاقصى قبل ما الكعبه تتعمل. وقال لي ثالث الحرمين اللي هو بعد المسجد النبوي والمسجد الحرام. فلما يجي يقول لي هنا الايوبيين كان عندهم حرص جدا هو صلاح الدين الايوبي ان هم يرجعوا بيت المقدس تاني. ليه بقى؟ هقول له عشان الدين مهم، مكان مهم بيضم ايه؟ قال لي بيضم المسجد الاقصى اللي هو اولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين. فبدا يعمل ايه؟ قال لي بدا صلاح الدين الايوبي يتصدى الحملات بتاعتهم كلهم للاربع حملات الصليبيه، وكانت طبعا اكبرهم اللي كانت جايه من غرب اوروبا، اللي كانت جايه فعلا قصد مصر والشام. فصلاح الدين الايوبي ما سكتش وبدا يواجه خطر الصليبيين. حلو قوي. طب عشان يواجه الخطر ده يعمل ايه؟ قال لك اول حاجه نبتديها بهدنه اما نشوف اخرهم ايه. هدنه دي يعني نوقف الحرب ما بيننا، نوقف القتال ما بيننا لمده معينه. وفعلا يقوم صلاح الدين الايوبي يروح للملك الكبير بتاع بيت المقدس ويقول له يا باشا انا جاي اعمل معاك هدنه. مين ملك بيت المقدس ده؟ اسمه بلدوين الرابع. فلما اجي اقول لك هدنه هنا، الهدنه ما بين الصليبيين حصلت ما بين مين ومين؟ هقول له صلاح الدين وبلدوين. تاني، هدنه الصليبيين حصلت ما بين مين؟ صلاح الدين وبلدوين اللي هو ملك بيت المقدس. طيب كان عايز يعمل هدنه دي ليه؟ قال لك انا كل همي أأمن طريق التجارة اللي بيعدي فيه المسلمين بين مصر والشام عشان ما حدش من الصليبيين يقف ويقتلهم أو ياخد منهم بضاعة. يبقى لما اجي اقول لك هنا صلاح الدين الايوبي عايز يعمل هدنه مع بلدوين، ليه؟ اقول له عشان تامين، هدنه لتامين طرق القوافل التجاريه بين مصر والشام. وفضل صلاح الدين متمسك قوي بشرط حريه التجاره. اوعى حد يعمل لي سيطره على التجاره بتاعتنا، لان قال لك الطريق بين مصر والشام دايما كان بيتعرض لاخطار من الصليبيين يقتلوا المسلمين وهم معديين. فكان اهم حاجه عند صلاح الدين، هو ذكي جدا، قال لك اهم حاجه عنده ان هو يامن الطريق اللي بيتقتل فيه المسلمين ده. فلما اجي اقول لك هنا اول حاجه عملها قال لك هنعمل هدنه.
الهدنه دي ما بين مين ومين؟ صلاح الدين وبلدوين اللي هو ملك بيت المقدس، علشان التامين التجاره والقوافل بين مصر والشام. وكان مركز قوي على شرط حريه التجاره. ليه يا سيدي؟ قال لك عشان الطريق زمان بين مصر والشام كان بيقف فيه صليبيين بيهاجموا المسلمين ويقتلوه. طيب لكن حصل حاجه غريبه، ان ما استمرتش الهدنه دي كتير. ليه؟ قال لك في واحد كده من حاكم حصن الكرك اسمه ارناط. عمل ايه ده؟ قال لك قام جايب قوافل التجار اللي هي معديه وقام مقتلهم واخد بضائع اللي معاهم واخدهم اسير. يجي صلاح الدين يا ابن الحلال رجع الناس ورجع حاجتهم؟ لا. طب خلاص استحمل اللي يحصل لك بقى. يبقى هنا صلاح الدين الايوبي اول حاجه عملها الهدنه. تاني حاجه شرط على حريه التجار. الهدنه تستمر؟ لا. يجي واحد من النص كده اسمه حاكم حصن الكرك، كان تابع لمملكه البيت المقدس برضه. عمل ايه؟ قال لك قطع او هاجم القوافل التجاريه وفرض اتوات، يعني يدفعوا له فلوس. وده كان مخالف للهدنه، لان الهدنه يعني صلح، يعني هنقف محدش يتعرض للتاني في فتره الهدنه دي. وده كده خالف الهدنه، وما دام خالف الهدنه يبقى يستاهل اللي حصل. يبقى لما اجي اقول لك مين اللي كان سبب في خلاف الهدنه؟ ارناط، حاكم حصن ايه؟ الكرك. يبقى حاكم حصن الكرك ارناط. ملك بيت المقدس بلدوين. كان مع مين عمل هدنه؟ صلاح الدين. طيب تعالى نشوف عمل ايه. قال لك يستاهل اللي حصل. تعالى لي يا باشا بقى، جيت لي لحد عندي. وهنا صلاح الدين الايوبي يبدا يعمل اكبر معركه في التاريخ عشان يهزم الصليبيين، وهي معركه حطين. ويجي يقول لك معركه حطين ما بين مين ومين؟ اقول له صلاح الدين والصليبيين. يبقى معركه حطين بين مين ومين؟ صلاح الدين والصليبيين، كانت 1187. يبقى معركه حطين 1187 بين مين؟ صلاح الدين والصليبيين. حلو. طب هو رايح يعملها ليه؟ بما تفسر. إيه اللي يخلي صلاح الدين يعمل معركه؟ ما انت لسه قايله من شويه ارناط عمل حاجه ضايقته، اللي هي ايه؟ قال لك هاجم. هاجم مين؟ هاجم الناس المسلمين القوافل، وفرض عليهم اتوات وقال لهم ادفعوا، وخدهم اسرى. ولما طلب منه صلاح الدين ان هو يرد كل اللي خده رفض. وهاجم كمان مقدسات المسلمين في مكة والمدينة. يعني كمان مش بس كده تتعرض لأماكن مقدسة في مكة والمدينة، لا لحد كده ستوب بقى. ده انت عايز اللي يوقفك عند حدك، وهيجي مين؟ صلاح الدين يتدخل في الحرب دي ويوقف مين؟ الصليبيين عند حدهم. يبقى تاني يجي يقول لك بما تفسر قيام صلاح الدين بمعركة حطين. هقول له بسبب ايه؟ هقول له بسبب ان ارناط حاكم حصن الكرك اعترض قوافل التجار وقام. افهم الموضوع ما تحفظش. وقام بأسر الرجال وهاجمهم وخد منهم اتوات، ورفض طلب صلاح الدين ان هو يرد الاسرى دول تاني، وحاول كمان يهجم على مين؟ على مقدسات المسلمين. طب نقول سؤال تاني هنا، دللي. هو ارناط امير حصن الكرك قام بخرق الهدنه، يعني برفض الهدنه او قطع الهدنه اللي كبت صلاح والبرديين؟ اقول له حصل. عشان عمل ايه؟ فرض اتوات على القوافل التجاريه اللي هي بتاعت المسلمين اللي كانت رايحه من القاهره لدمشق. تاني، القوافل دي كانت رايحه منين لمنين؟ خلي بالك اكمل. كانت رايحه من القاهره لدمشق، واستولى عليها وخد الناس اسرى، ورفض طلب صلاح الدين لما قال له رجع لي الناس دول واطلق سراحهم، قال له لا. راجل تعالى لي. طب اهو دي جالك اهو، استحمل بقى. محاوله الهجوم ان هو كمان هاجم على ايه؟ مقدسات المسلمين. طيب نيجي نعرف ايه الاحداث هنا. قال لك صلاح الدين اول ما حصل كده قال لك بس يلا جيش الجميل يتلم بسرعه، صفوف المسلمين تتجمع، جيش ضخم يتلم. والجيش ده جابه من البلاد اللي كانت تحت سيطرته، اللي هي مصر والشام وشمال العراق. كان تحت سيطره صلاح الدين مين؟ مصر والشام وشمال العراق. خد المسلمين اللي فيها وجمع الجيش الكبير بتاعهم، وبعدين قام رايح بالجيش بتاعه لحد ما وصل لبحيره ميه اسمها طبريه. وعند البحيره دي قال لك همنع الميه عن الصليبيين، وهنا يبقى الجو حر قوي، يقوموا يعطشوا، يقوموا ما يعرفوش يشربوا، فالناس تهنج في الموضوع، فيحصل ايه؟ انهم يتهزموا في المعركه. ودي كانت حركه كويسه قوي. فلما اجي اقول لك هنا دلل على ذكاء صلاح الدين عند بحيره طبريه، اقول له ان هو استناهم عند البحيره وبدا يستدرجهم لحد ما وصلوا لحته اسمها حطين قريبه من البحيره، وحاصرهم ومنع عنهم ايه؟ ميه البحيره. فايه اللي حصل؟ قال لك ان خلص الميه اللي معاهم، فكانوا عطشانين جدا والحراره حر جدا، فقام المسلمين حاصرهم من كل ناحيه، واشعلوا وولعوا النيران في الاعشاب اللي حواليهم عشان يلا الجو يبقى حر اكتر واكتر حوالين معسكراتهم. وهنا بدأ ينهار الجيش الصليبي.
ومن هنا كده الصليبيين ايه اتهزموا. ويبقى تاني يا عم ارناط ايه اعمل لي نفسك فيها ب 100 راجل وقول لك لا انا مش هطلع الاسرى، ما كان طلعهم وخلاص ما كانش حصل ده كله. فعشان لو جه قال لك ماذا يحدث اذا لو كان ارناط سمع كلام صلاح الدين، اقول له لم يتم معركه مين معركه حطين. يبقى تاني هنا الاحداث هقول له عمل ايه صلاح الدين، وحد الصفوف المسلمين وخد الجيش بتاعه من مين؟ من مصر والشام وشمال العراق، وراح مشي لحد بحيره اسمها طبريه، استدرجهم لحد حطين، منع عنهم الميه، العطش بتاعهم زاد، الحراره زادت، قاموا اشعلوا النيران هوب بسرعه حوالين المعسكرات بتاعتهم، يقوم ينهار مين؟ الجيش الصليبي. طيب نيجي هنا نتيجه اي معركه هزيمه وانتصار. نتيجه اي معركه هزيمه وانتصار، فاقول له هنا مين؟ هزيمه الصليبيين، انتصار المسلمين. تاني هزيمه الصليبيين، انتصار المسلمين. هياخد ملك بيت المقدس وارناط هيحطهم في الاسر، وهياخد غيرهم تاني كمان، بس كبراء الامراء والفرسان دول هيفرج عنهم بعد كده. قال لي هنا هيطلق سراح الفرسان مقابل ان هم يسلموا كل اللي في ايديهم والقلاع اللي والحصون اللي كانت معاهم والاسلحه وكل حاجه كانت معاهم يسلموها، وهيفرج عن اسرهم، وهيعفي كمان عن ملك بيت المقدس الا ارناط ده اللي هيقتله. ليه؟ قال لك عشان غدرا بالمسلمين. مش هو غادر بالمسلمين؟ غدر بيهم وقتلهم وخدهم اسرى وعذبهم وهجم على المقدسات، تعالى بقى استاهل اللي جرالك. فصلاح الدين ما افرجش عن قصر ارناط لكن قتله. فيجي يقول لك صح او غلط؟ صلاح الدين افرج عن ارناط، اقول له غلط، قتله. يبقى هو افرج عن مين؟ عن الفرسان، افرج عن ملك بيت المقدس، انما قتل ارناط جزاء لغدره بمين؟ بالمسلمين واللي عملوا بالمسلمين. حلو كده. قال لك ان صلاح الدين هنا بدا يفتح شويه مدن ساحليه على السواحل زي عكا وحيفا وصيدا. تاني عكا وحيفا وصيدا، تاني عكا وحيفا وصيدا. لو جيت اهو شوفهم في الخريطه اهو، لما رحنا في معركه حطين جيش الصليبيين كان جاي من هنا ومسيطر على الاماكن دي كلها، فخدها منهم اهو، اللي هو كان ناحيه بحر الروم او البحر المتوسط، عكا وحيفا وصيدا، وكان في برضو يافا بس هم مش ذاكرينها هنا. تمام. وخد الاماكن دي كلها، وادي البحيره اللي هم كانوا عندها، وهم هنا اتقابلوا في النص عند حته اسمها مين؟ حطين. تمام كده. يبقى لما اجي اقول لك هنا اكمل ما هي المدن الساحليه اللي خدها صلاح الدين الايوبي بعد ما نجح في هزيمه الصليبيين، اقول له ايه؟ عكا وحيفا وصيدا، عكا وحيفا وصيدا. حلو. قال لي بعد ما نجح في ان هو يستولى على المدن الساحليه، نجح كمان ان هو ياخد منهم بيت المقدس اللي كانوا عاملينه مملكه، ففتح بيت المقدس. ايه الدليل على كده؟ قال لك راح بعد ما خد المدن الساحليه دي، قام رايح بدا يحاصر بيت المقدس كده لمده، وبعد كده فتحوا ودخلوا. وبالصدفه كانت ذكرى للاسراء والمعراج اللي احتفل بيها المسلمين احتفال كبير جدا بذكرى مين؟ الاسراء والمعراج. وكانت دي اكبر واحلى مناسبه لدخول صلاح الدين فيها بيت المقدس بعد ما كان الصليبيين محتلينه حوالي 90 سنه من الاحتلال. جه صلاح الدين وفك الاحتلال ده ودخل بيت المقدس. وهنا لما اجي اقول لك تاني النتائج افتكر كده. اول حاجه انتصار وهزيمه. انتصار المسلمين، هزيمه الصليبيين. خد مين في الاسر؟ في الاول ارناط، بيت المقدس، الفرسان. نبدا بقى نفضي نفسنا كده، هنفرج عن مين؟ عن بيت المقدس. هنفرج عن مين؟ عن الفرسان بمقابل ما بقى ايديهم من قلاع. وهنعمل ايه تاني؟ هنفرج عن ارناط، لا ده هنجيب رقبته هنقتله. ليه؟ جزاء غدره بالمسلمين. طيب عمل ايه تاني؟ صلاح الدين بدأ يفوق لنفسه وبدأ ياخد مدن ساحلية زي عكا وحيفا وصيدا، وبعدها بدأ يفتح بيت المقدس وهو أكبر مملكة مقدسة دينية، راح ليها حاصرها، بدأ يدخلها. وكانت في يوميها ذكرى مين؟ رحلة الإسراء والمعراج، احتفلوا بيها كلهم بعد ما كان الصليبيين محتلينها حوالي 90 سنة. وبكده نبقى خلصنا الجزء الأول، استنانا في الجزء الثاني يا بطل.